عليكم، مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديد. معكم ام هاجر من قناة لمسات. اليوم حبيت نشارك معاكم كيفاش ندير الحريره، bon يعني بطريقتي الخاصة ونبسطها لكم. كما على بالنا الحريره يعني معروفة في الغرب الجزائري بزاف، يعني ماشي تاعنا تاع الوسط والشرق. حنديرها معكم كيفاش تعلمتها عندهم، ان شاء الله تعجبكم الوصفة تاعي. bon اول حاجة نديروها في قدره، انا je préfère تكون تاع طين ولا كيما هكا دايرة. نديرو زوج مغارف كبار تاع زيت ونديرو مغرفه كبيرة تاع السمن وطرف دجاج. انا نحب ندير فيها صدر، عندك الدجاج اللحم اللي كان كاين، نقلوه bien في bon côté واحد اخر. هنايا نسحق بصله تكون كبيرة، الا عندك عدد افراد بزاف ديري زوج بصلات، بصله كبيرة، زوج حبات زروديه، 3 فصوص ثوم، نحطهم يتقلاو غاية. ونجي التوابل، عندي ملح، فلفله حمراء، تابل تاع الحريره، راس الحانوت، فلفل كحل، ثوم بودره، بصل بودره، وتابل تاع الدجاج. انا هذا ما ندير فيها ونخليها تتقلى bien، ونزيد لها حبه طوماطيش مرابيه. انا كان عندي، انا ندير هادو يعني واجدة، نديرها في ال congélateur، كي نسحقها نجبدها. كي تتقلى bien ديك الطوماطيش معاها، ما نساوش bien sûr مغرفه كبيرة تاع طماطم مصبره، je pense ما قلتها لكمش. نمرقو بماء يكون حامي يغلي، نزيدو معها هذا العود تاع الكزبر. هنايا انايا درت هذا التشيشه، تقدري ديري تشيشه مرمز يعني اللي كان عندك. غسلتها bien، درت قيس فنجان، bien sûr la quantité دائما على حسب عدد الافراد. نحركها من ديك نحركها parce que التشيشه تهود لتحتها. voilà نخليها طيب bien. كي نحسها طاب بدات طيب وكاع، نحي هذاك الدجاج كي يكون طايب. وهنايا نجي نحي الدجاج ونحي الكرافس هذاك، عفوا، نرحيها bien بال bras mixeur ولا ب moulinette، باي حاجة متوفرة عندك. voilà كي نرحيها هنايا نجي نردها فوق النار ونخليها تغلي 2 minutes هكذا ولا باش تخرج هذوك les gaz. bien sûr نكونوا مع ذاك كي نقعدو نميكسوها بال bras يولي ندخلو لها les gaz، كي تغلي تخرج كاع دوك les gaz يعني. voilà هنايا نرجع داك الدجاج اللي كنت قطعته، ولا الا درتي اللحم تفتيه تعاودي ترديه. بعد ما غلات هكذا كيما هكذا نطفولها، نحطوها في طبق التقديم. ان شاء الله الوصفة تاعي تكون عجبتكم وتجيكم سهلة. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.